ذكر من 3 جمل فقط علمناها النبي صلى الله عليه وسلم، هي بمثابة التأمين الشامل لك ولأهل بيتك عند خروجك من المنزل. يقول عليه الصلاة والسلام: إذا خرج الرجل من بيته فقال: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله، قال: يقال حينئذ: هديت وكفيت ووقيت. وتنحى عنه الشيطان، فيقول لشيطان آخر: كيف لك برجل قد هدي وكفي ووقي؟ كلمات بسيطة لكنها فعالة جدا. علموها لأبنائكم وبناتكم ونسائكم ولكم أنتم عند الخروج من المنزل. هي بمثابة الحفظ لكم في طيلة اليوم. أسأل الله عز وجل أن يفرج هم من نشرها أو علمها أحدا من المسلمين.